السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة للإخوة والأخوات الذين هم يسألون عن الهجرة ومصير الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية، أكيد في عهد الرئيس دونالد ترامب. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة لبرنامج اليوم عن قانون الترحيل الحالي الجديد بالولايات المتحدة الأمريكية في عهد الرئيس ترامب لسنة 2026، نركز على الهجرة التي تحسب على الهجرة الغير الشرعية أو الغير القانونية. وأكيد الترحيل يشمل العديد من طوائف المهاجرين الغير القانونيين من مختلف الجنسيات، ونؤكد الذين هم غير شرعيون أو غير قانونيون، والذين هم محسوبون على المهاجرين الذين دخلوا بصفة غير قانونية أو غير شرعية. نؤكد بأن الرئيس ترامب يشدد على كل من هم مهاجرون غير شرعيون، وأعطى تعليماته السارية المفعول وستظل كذلك سارية المفعول طوال ولاية حكمه للولايات المتحدة الأمريكية. وأكيد كل التعليمات العائدة لترامب للسلطات الأمريكية هي تنفذ بنظام على أرض الواقع، وهذه التعليمات هي موجهة للسلطات الأمريكية المعنية أكيد بضبط كل من هو مهاجر غير قانوني أو غير شرعي، يتم ترحيله على الفور وعلى السريع لبلده الأم. وبالنسبة للترحيل ممكن أنه يمر بدون العودة للمحكمة لقول كلمتها، لأنه عندما مثلا يقبض على مهاجر ولا تتوفر لديه الإقامة الدائمة والتي تعنى بالجرين كارد كإقامة دائمة، أكيد لا نقاش معه ويتم ترحيله على الفور وعلى السريع. هذا هو القانون ساري المفعول في عهد ترامب، وهذا القانون نعتبره صارم في عهد الرئيس، ويسمى بالترحيل الفوري للمهاجرين الغير المقيمون الدائمون. هناك قانون يشتغل عليه من طرف السلطات الأمريكية، وهو التقييد الذي نعتبره لا محدود للبحث في أماكن الشغل أو العمل، الذي يمكن للسلطات الأمريكية أن تجد بها مهاجرون، أي في مكان العمل مهاجرون غير شرعيون. إذن القانون يخول للسلطات الأمريكية أن تشتغل على ضبط كل مهاجر غير شرعي في قرى المكان الذي يشتغل فيه، سواء كان في مقهى مثلا أو شركة أو متجر إلى غير ذلك من أماكن العمل. إذن السلطات الأمريكية تقوم بعملها لأجل القبض على المهاجرين الغير الشرعيون بعين المكان، أي بمكان عملهم، والقيام بالتحقيق الفوري معهم لأجل الترحيل الفوري والسريع. بالنسبة لمن هم يخالفون قانون التأشيرات مثلا كالسياحة أو الزيارة، وهذه التأشيرات هي تحسب على التأشيرات التي هي مؤقتة، أي تأشيرات لغير الهجرة. هؤلاء الذين هم معنيون بتأشيرات السياحة أو الزيارة، في حالة وجدوا بأنهم خالفوا قانون التأشيرة ونظامها بالولايات المتحدة، أكيد سوف يرحلوا على الفور وعلى السريع، لأنهم فقط لديهم تأشيرة مؤقتة لغير الهجرة تخول لهم المكوث والإقامة المؤقتة لوقت محدد فقط، وعليهم مغادرة الولايات المتحدة. هؤلاء كذلك
معنيون بالترحيل إلى بلدهم الأم. أكد على هؤلاء الذين هم معنيون بتأشيرات لغير الهجرة، في حالة وجدنا بأن التأشيرة التي تخصهم أكيد هي توافق القانون المعمول به كإقامة مؤقتة محددة. في حالة مثلا وجدنا شخصا متحصل على فيزا السياحة، وأكيد تأشيرات السياحة تخول للحاصل عليها المكوث أقل من 6 أشهر بالولايات المتحدة، وعليه العودة لبلده الأم إذا أراد أن يعود للولايات المتحدة الأمريكية من جديد. هذا للتأكيد. أما في حالة وجدنا شخصا لديه تأشيرة زيارة أو سياحة ومكث بها لسنوات بأمريكا ولديه فقط تأشيرة سياحة بجواز سفره، فهذا أكيد يعتبر خارق لقانون الهجرة بالولايات المتحدة، وليس هناك من نقاش معه، وسوف تحقق معه السلطات الأمريكية ويستبعد أو يرحل إلى بلده الأم على الفور وعلى السريع. أكد كذلك على نقاط مهمة. كل مهاجر خارق لقانون هجرة بأمريكا يتم ترحيله إلى بلده الأم، ونؤكد على الذين لديهم مشاكل مختلفة كالسوابق العدلية أو الجنائية التي قد تسبب للمهاجر الترحيل على الفور. وهناك ترحيل لكل من هم في وضعية غير سوية. نؤكد على المنتسبين للدول التي تم حظرها، وهي محسوبة ب75 دولة. في حالة تم إيقاف مهاجر ينتسب لهذه الدول أو هذه الدول 75، أي عندما تجد السلطات الأمريكية الشخص المعني أو الذي ينتسب للدول التي تم حظرها في عهد ترامب وهي 75 دولة، ونجد بأنه دخل بطرق غير قانونية إلى الولايات المتحدة الأمريكية وليس معه الإقامة الدائمة قبل ولاية ترامب، فأكيد الترحيل هو مصيره حتما بدون أي نقاش. هذا للتأكيد، عكس الذين هم ينتسبون للدول المحظورة وقد وضحناها لكم وهي 75 دولة، ونجد بأنهم يتوفرون على الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية أو لديهم جرين كارد فقط قبل القرار العائد لترامب، والذي هو أصبح يعني ساري المفعول منذ أشهر، وهو ساري المفعول يعني حاليا ومستقبلا، وهذا للتأكيد. ونؤكد كذلك بأن السلطات الأمريكية ممكن أنها ترحل كل من لا يحترم ضوابط القانون الأمريكي، أي قانون الهجرة الأمريكي، على كل الأصعدة. وأكيد هذا نحسبه في الوضع الذي يخص المهاجر المعني بإقامته بأمريكا، فممكن أن تسحب منه الجرين كارد لمن يقومون بخلق المعاملات الأسرية كالمتزوجين مثلا الذين يقومون بالتعنيف لأبنائهم أو أطفالهم أو التعنيف الأسري بين الزوجة أو الزوج. هذا ينظر فيه لدى قانون الهجرة الأمريكي يعني بعين الاعتبار، وفيه مساءلات مهمة قبل الترحيل. لهذا ننصح باحترام ضوابط الإقامة جرين كارد بالولايات المتحدة الأمريكية لتفادي مشكل الترحيل الفوري، لأنه قانون الهجرة الأمريكي لا يظلم أحدا. ونؤكد بأنه أيها شخص ليس لديه إثبات ملموس وظاهر لإقامته على الأقل ل2 بالولايات المتحدة الأمريكية، فهذا معني بالترحيل لا محال على الفور وعلى السريع. ونؤكد بأنه حاليا ترامب يشدد على الهجرة الغير النظامية عامة، ويركز أكثر على الهجرة الغير الشرعية. وكذلك هناك قرارات أخرى سبق لنا أن وضحناها عبر القناة تعود للرئيس ترامب متعلقة أصلا بالهجرة القانونية والمهاجرين الذين
نحسبهم كمهاجرين مستقبلا، أي المهاجرين الجدد إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أكيد بإعادة النظر في كل ملفات الهجرة، مثلا كالهجرة عن طريق القرعة الأمريكية أو الهجرة عن طريق المشام العائلي إلى غير ذلك من التأشيرات التي تحسب على فيز الهجرة، والتي تمنح للحاصلين عليها الإقامة الدائمة والتي تعنى بالجرين كارد، وممكن الحصول من بعد على الجنسية الأمريكية. إذا ننصح كل من هم معنيون بقرار الترحيل الفوري، يجب أن تعرفوا وضعكم القانوني بأمريكا. هل أنتم محسوبون بالترحيل الفوري بدون محكمة، أم أنكم معنيون بالترحيل بدون محكمة؟ في حالة تعرف بأنه لديك الحق أن تمثل أمام المحكمة وأنت مهاجر لديك الصلاحية بتوكيل محامي، فعليك أن تستبق الأحداث قبل وقوعها. أكيد أن تشتغل على ضبط وضعك في المحكمة قبل فوات الأوان. وهناك مهاجرين يحق لهم المثول أمام القاضي بالمحكمة، أي محكمة الهجرة، للاستماع والإنصات له، وهناك من لا يحق لهم ولا يمثلون أمام محاكم الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. وأكيد هؤلاء ليس لديهم الحق لكي يتم الإنصات أو الاستماع لهم، لأنهم تم ضبطهم خارقون لقانون الهجرة الأمريكي، والأغلبية منهم لا يتوفرون على إثبات يثبت إقامتهم ولو لسنتان بأمريكا. المهم هو تفادي الخروقات المتعلقة بقانون الهجرة الأمريكي النظامي إذا أردتم أن لا يطالكم قانون الترحيل الفوري والسريع إلى بلدانكم الأم. اعلموا بأن قانون الهجرة الأمريكي هو قانون لا يلعب ويظل قانون صارم، وقد تم التشديد أكثر وأكثر في عهد الرئيس الجمهوري للولايات المتحدة الأمريكية دونالد ترامب على التشديد على كل ما هو متعلق بالهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية. عكس الرئيس جو بايدن، كانت الهجرة في عهده غير مشدد عليها بشكل صارم، ولكن في عهد ترامب التشديد على الهجرة هي صارمة، وقراراته تختلف كثيرا على جو بايدن وتظل صارمة إلى حد بعيد جدا. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم في برنامج اليوم واضحة، وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أيها برنامج في القناة، ممكن أن تقوموا بوضع تعاليق كأسئلة أكيد، وإن شاء الله سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي ينتشر البرنامج أو الفيديو على نطاق واسع ولكي تعم الفائدة والمعلومة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله.